السلام عليكم ومرحبا بكم معايا فيديو جديد على قناة فاطمه. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ رجعتكم هكا بواحد الفيديو ما قبل الاخير من فلوغات ديال فرنسا. نتمنى انهم يكونوا عجبوكم، استمتعتوا معايا، وحتى هذا النهار ان شاء الله غادي يكون الاستمتاع والاستفادة حاجة ثانية عاوتاني. المهم كيف ما العاده، كيف ما عارفين، كنفيق، كندير قهيوه وكنخرج كنشربها في واحد التراسه، في واحد المنظر بديع جميل جدا هكا باش نستغل الوقت. شوفوا معايا المنظر، يا سلام يا سلام يا سلام. المهم غادي تكونوا ولفتوه معايا، ولكن غادي تشوفوه اخر مرة في الفيديو الجاي، صافي كنوعدكم. استمتعوا معايا هكا. شوفوا داك الصباح تيكون زقزقه العصافير والشمس يلاه طلعات، يا سلام، ديك 8 8 ونص كيكون الجو خرافي. صافي من بعد هكا فطرنا وفطرنا الحمد لله، جمعنا شوية الدار، ومن بعد كنا غادي نخرجوا هنايا هنا في الباب ديال عمتي في الدار الداخل. عندها هاد الجرده هادي دايرة فيها ال rosier ومقاداها منقياها، رائعة جدا، زوينة بزاف. في المدخل ديال الدار دايرها زوينه. المهم هنايا مشينا ل Val d'Europe. فين مشينا داك النهار؟ في باريس نيت. هاد المول هذا معروف عندهم، يعني كيجيو عنده صحاب باري كاملين. مشينا له، خرجنا ل Valley Village. هكا كان في خاطري في واحد ال sac اللي وريتكم ديك المرة ديال Michael Kors، وبقى في الخاطر ديالي، وقال لي راجلي ملي بقى في الخاطر ديالك ضروري تديه، mais زعما ما تخليش في نفسك حاجه. المهم هكا ضربنا دويره partout، مشينا، قلت ربما نلقى شي حاجة في طومي ولا في Giorgio Armani. Tommy دايرين واحد les promotions زوينين، دايرين تقريبا كلشي ب50%، كتلقاو تريكويات، لبسات، داكشي زوين. ودخلنا الارماني، ولكن شوفوا ما تغركمش هاد اللافته هادي ديال les petits prix moins 50%، راه هاد Giorgio Armani لمن استطاع اليه سبيلا. المهم عجبوني هاد les baskets هادو، عنده stylo في شكل les baskets عجبوني بزاف، عندهم زوينين. كنصوركم هكا حتى les prix، مثلا هذا بقى ب 168 يمكن. المهم عندهم كما قلت لكم les prix لمن استطاع اليهم سبيلا، و style هم في شكل ديال الحوايج وداكشي. صافي هكا كنوريكم شوية من كل شيء. هذه انا صافي هنايا دايرين هاد les vestes، دايرين كيما قلت لكم زعما عندهم داكشي في شي شكل، يمكن كاين المحبين ديالو والعشاق ديالو، ولكن ماشي انا. وحتى الصيكان ما عجبونيش بزاف، يعني واخا دوك الغاليين ماشي كلشي عجبني. وهنا دوك les accessoires دايرينهم هنايا. صافي ومن بعد مشينا ل Michael Kors. هذا هو ال sac اللي كان عجبني داك النهار، نقصوا فيه في ال prix ديالو بزاف، كان داير 200 وشي حاجه. المهم في الاخر رجعوه 129 اورو. كنت حايره ما بين جوج ديال الموديلات وجوج ديال الالوان، كان عجبني هذا الموديل وعجبني هذا الموديل، ولكن انا مع البنية صغيرة وداك الشيء ما يلاقليش نهز ال sac كاع، سكاني انا غير صغار وجنب، ما يلاقليش نهز ال sac هكا، ما يلاقليش ال sac هكا تهزيه في الكتاف وداك الشيء، خص لي ما عندوش ال bébé صغير. صافي المهم خديت في الاخر، خديت هذاك ال sac اللي وريتكم لابسه، هذاك هو اللي خديته في نفس اللون. يمكن غيتشوفوني فيه في شي vlog يمكن كنت لبستو. هنا يجينا Desigual، دايرين تاهما promotion ات زوينين، و Desigual باش كتعجبك بالالوان ديالها، le style ديالها في شكل. وعندها الالوان رائعة جدا، كتمزج واحد الالوان ما كيخطروش على البال، واحد les styles عندهم، وعندهم la qualité، واخا عندهم الغلا ولكن عرفتوا la qualité. المهم هذه انا شاركت معكم هكا بعض الصور. وهنا دخلت عاوتاني Sephora نشوف شنو كاين. كما قلت لكم داك النهار البنات بزاف يعني اللي fans ديال المكياج وكيفهموا فيه، تيقولوا باللي هنايا في اسبانيا كاين Druni و Primor، كيقولوا حسن لا بالنسبة les prix لا بالنسبة لكل شيء. انا ما عرفتش صراحه، انا ما عنديش مع المكياج، ما تنفهمش فيه وما عنديش بزاف. انا هي عندي داكشي يعني مثلا تلقاو عندي fond de teint، تلقاوش عندي beauty blender، تلقاو عندي، فهمتوا؟ انا كندير غير l'écran، mascara كنحماق عليهم و شي gloss، هادشي اللي كاين. المهم ضرب الدويره، شفت les parfums. Les parfums هنا في اسبانيا ثمنهم moins cher على تما صافي. وكان فينا الجوع وبنتي جاها الجوع وكل شيء، ومشينا لماكدونالد هكا خدينا غير ساندويتشات، داكشي اللي كاين تما، ما كاينش زعما شي بلاصة اخرى. المهم صافي خدينا غير هكا ساندويتشات. صراحة انا ماشي fan ديال الماكدونالد، ما كتعجبنيش، ولكن ما عندنا ما غادي نديرو، كان فينا الجوع، كان شي 5 ديال العشية فكان خصنا ناكلو. من بعد جينا لهاد هذا نهار ثاني، هذا بحال اليوم وغدا غادي نجي. كنا جينا هنايا تقدينا شي حوايج اللي غادي نجيبوهم معانا، غادي تشوفوهم في ال vlog الجاي. وكان عجبني هذا الفرماج هذا عند عمتي، يا سلام، واحد الفرماج عجيب زوين بزاف، عجبني. وملي بغيت نجي خديت معايا شوية. هاد المحل سميتو La Halle Discount. وهنايا باش عجبوني في فرنسا عندهم كاع في التيندات ديالهم عندهم حلال، في الليدل، هنايا في هاد La Halle Discount كلشي عندهم بزاف، يعني كتلقاو كاشير حلال كيديوهم تما، داك كباب، بزاف تاع الحوايج هكا حلال. المهم خديت من تما شي حوايج وجينا هنايا للنوز، لا ماشي النوز، هادي Stokomani. بغيت نشوف شنو كاين وقيست هاد الكسوة هادي، عجبتني، كانوا دايرين 70%، عجبتني ولكن شوفوا قصيرة، يعني كتلبس هكا هي قصيرة. وحطيتها وخرجنا مشينا خلصت شي حوايج وعجبتني، قلت لها متي عجبتني، قالت لي ديها ما تبقاش في خاطرك. عرفتوا style ها، شوفوا كيحمق، و يعني تقدوا لها الفولار والصنداله ولا الصباط ولا كتجي فنه. وقلت لها عمتي والو غادي نديها، واخا نقطعها ونديرها tunique. ودخلت وعاوتاني جبتها صافي. هنا كنا مشينا لليدل تقدينا هكا شي حويجات، وكنوريكم هنايا الشتا الغدا ليه، بحال داك النهار كان الجو رائع كما شفتوا معايا. وهنايا كانت الشتا ما شاء الله تبارك الرحمن، واحد الشتيوه كتقولوا ما يمكنش هاد الشتا من بعدها ولا قبلها كانت الشمس، يعني كل شيء شتا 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 ما شاء الله، تقولوا شهر واحد. كنت دايرة فيديو كنت مخليه هاد la partie هادي بالصوت. بارك الله ما شاء الله. صافي هكا نهارنا كيكون سالا. من بعد دخلنا للدار درنا عشا خفيف حيت صراحة كنا عيانين بزاف، انا ما قديتش بداك المشي. وصافي هنايا كيما شفتوا معايا، المهم الشتيوه ما شاء الله تبارك الرحمن، زعما كيما قلت لكم يعني ما تقولوش هاد الشتا من قبلها كانت الشمس، يعني كتكون الشمس حارة من بعد كتصب الشتا خطره واحدة. سبحان الله عندهم بزاف ديال الفصول في نهار واحد. هنا كيكون سالا ال vlog ديالنا، غادي نسالي لكم بهاد الاكلة العجيبة الجميلة. الله يخليكم، صوبتها لنا بنت عمتي، هي اللي صوبتنا مسكينه داك النهار العشاء، دارتنا هاد les cordons bleus مع les frites في النينجا، جاو يا سلام من يديها بسومه يا سلام. صافي لهنا غادي نقول لكم خليتكم على خير حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، تسناوني فيه، غادي يكون vlog العودة الى اسبانيا. ما تمشيو فين، بقاو على القرص، غادي ان شاء الله نحاول نحط لكم غدا ونقول لكم خليتكم على خير حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. بسلامه.